ويا مجري السحاب ويا هازم الأحزاب فرج عن أهل فلسطين يا رب العالمين. اللهم قوهم بقوتك وأعنهم بإعانتك واحفظهم بحفظك وانصرهم بنصرك. اللهم إنهم ضعفاء فقوهم، مغلوبون فانتصر. اللهم تقبل شهداهم عندك في أعلى منازل الشهداء. اللهم اشف جرحاهم واحفظ حيهم وانصرهم على عدوهم. اللهم شتت شمل الصهاينة المعتدين بالسراء